وقعد فريد وبسمة يتكلموا كتير قوي مع بعض، وقال لها احنا لازم نتجوز يا بسمة. بجد يا فريد؟ طب ازاي وانت خاطب؟ وايه المشكلة؟ الشرع محلل 4. طيب بعد اذنك يا فريد انا ماشية. استني بس يا بسمة، انت عمرك ما هتتغير ومش هتعرف تواجه مشاكلك بنفسك ابدا. لما تعرف تواجه مشاكلك تبقى تكلمني يا فريد. وفي الوقت ده فتحي قابل سهيلة في نفس المكان اللي قاعدين فيه فريد وبسمة، وقال لها وحشتيني قوي يا سولي، كل ده ما شفتكيش. ايه بقى ده، احنا لسه كنا مع بعض امبارح، بتوحشيني قوي يا حبيبتي. وسهيلة شافت فريد قاعد مع بسمة وقالت يا لهوي، ايه ده؟ في ايه يا سهيلة؟ في مصيبة، احنا لازم نقوم من هنا فورا. لا مش هقوم غير لما تقوليلي في ايه. وسهيلة لقت فريد بص ناحيتها وهي جريت بره الكافيه بسرعة، وفتحي جري وراها وقال لها وهو عامل نفسه ما يعرفش اي حاجة، في ايه يا سهيلة؟ انا مش فاهم اي حاجة. مفيش حاجة يا فتحي. لا في. انت تعرفي الراجل اللي جوه في الكافيه صح؟ ايه؟ لا. انا عارفاه، ده واحد قريبي. ايوه قريبي، وعايز يخطبني من اخويا، واخويا مصمم عليه. يا شيخة يعني دلوقتي الجواز بقى بالعافية؟ وبعدين انت لازم تتجوزي اللي قلبك يختاره. اكيد طبعا. يلا بينا نمشي من هنا، والا همشي انا لوحدي. طيب اهدي كده، وانا هروح ادفع الحساب وهرجعلك على طول. وفتحي دخل الكافيه تاني ولقى بسمة سابت المكان. ولحسن حظ سهيلة ان فريد ما كانش مركز خالص ولا حتى اخد باله منها. وسهيلة لما روحت البيت كلمت فريد في التليفون وقالت له انت فين يا فريد؟ انا في البيت يا حبيبتي. في حاجة يا سهيلة؟ كداب، انت مش في البيت يا فريد، انت كنت قاعد مع واحدة. والله كنت هقولك دي واحدة كده كانت زميلتي في الجامعة. شكرا قوي يا فريد. وفريد راح يصالح سهيلة بالعافية. كان عندها قدرة رهيبة إن هي تبين نفسها طيبة وملاك. وفريد ابني كان ماشي وراها زي العيل الصغير. وفي العيادة خدي الفلوس دي يا نشوة. ايه دول يا دكتورة؟ مرتب الشهر يا نشوة. يا دكتورة، فين أيام الألوفات؟ ده أنا ما كنتش بعرف أعدهم. خلص زمانها خلاص، وبطلت تتكلمي في الموضوع ده تاني. أبطل؟ طيب يا دكتورة. وبسمة كلمتني وقالت لي ايوه يا دكتورة كله ماشي تمام. انا اسفة ليكي قوي يا بسمة على كل حاجة عملتها معاكي. ممكن اطلب منك طلب؟ اتفضلي يا دكتورة. ارجعي لفريد يا بسمة، صدقيني انا مش هرتاح الا لو رجعتوا لبعض تاني. فريد ما بقاش ليا يا دكتورة. انا لما خيرته بيني وبين سهيلة اختار ان هو يتجوزني عليها. انا لو بساعدك فبساعدك عشان خاطر فريد. صعبان عليا ان هو يعيش مخدوع بالشكل ده. ان شاء الله كله هيبقى تمام يا بسمة. وتاني يوم لقيت فريد جايب سهيلة معاه وقال لي معلش بقى يا ماما، انا جبت سهيلة كده من غير ميعاد. لا يا حبيبي ولا يهمك، البيت بيتها. ميرسي يا ماما. هسيبكم بقى مع بعض شوية واروح اجيب لك حاجة تشربيها يا حبيبتي. وسهيلة قالت لي ايه بقى مخبية ايه؟ هكون مخبية ايه يعني؟ مستحيل يعني تكوني استسلمت بالسهولة دي. انت عايزة تتجوزي ابني ليه يا سهيلة؟ هي الناس بتتجوز ليه؟ اكيد يعني عشان تستقر. تمام، استقر يا ستي. انا هقعد معاكي هنا في الفيلا، وصدقيني اي حركة غدر منك هعيشك ايام اسود من شعر راسك. وانا مش هاجي جنبك خالص يا سهيلة، واعملي اللي انت عايزاه. وفريد فرجها على الفيلا كلها، وفضلت قاعدة في الجنينة وانا ما كنتش طايقاها خالص، وكانت تقيلة على قلبي قوي. وبعد اسبوع سهيلة كانت بتحضر لكتب الكتاب، وكان فاضل يومين. وجمال قال لها بقولك ايه يا سهيلة، لازم تنزلي معايا دلوقتي حالا. انزل فين بس يا جمال؟ انا فرحي بعد بكرة. هو انت صدقتي نفسك يا بنت ان انت هتتجوزي بجد ولا ايه؟ اسمعي، في واحد تقيل قوي هيدفع مبلغ جامد جدا وعايزك تروحي له النهارده. يا جمال مش هينفع صدقني، مش هعرف اروح في اي مكان، انا ورايا حاجات كتير قوي. هو انت بتقولي لي انا مش هينفع؟ اسمعي يا سهيلة، انا بطبطب وسايس في حاجات، انما حاجات تانية بتمشي على كيفي انا. انت فاهمة؟ وانت يا بنتي يا تحية، انت خلاص بقيتي زي القردة،
هتروحي برضو لزبون. وانتي كمان يا نانا يلا بلاش لكاعة، عايزين ننجز قبل ما سهيلة تتجوز ونخلص كل اللي ورانا. وكل واحدة راحت لزبونها، وجمال كان بياخدهم كلهم في العربية، وكل واحدة بيطلعها الواحد. ما تستغربوش من اللي أنا بقوله، والله بيحصل أكتر من كده في الدنيا. وسهيلة لما راحت للزبون لقيته شكله غني قوي، لدرجة إن هو لابس دهب كتير، وفيلته شكلها متكلفة قوي. وقالت له أهلا بك يا اللي اسمك إيه؟ اسمي عبد الرحمن، وأنا بقدر الجمال قوي. ماشي يا سيدي، يا ترى بقى بخيل ولا بحبوح؟ لا بحبوح قوي. وخد الفلوس دي عشانك، ويلا ارقصي عشان انقطك بالفلوس دي. وعبد الرحمن قعد ينقط سهيلة وهي بترقص بالفلوس، وفجأة عمل نفسه تعبان ومسك قلبه وقال اه يا قلبي الحقيني ياه، واغمى عليه. وسهيلة قالت يا خرابي شكل الراجل مات. وسهيلة أخدت كل الفلوس اللي معاه وما لحقتش تسرق منه الذهب، ومشيت على طول وقالت مع السلامة يا بحبوح. وخرج فتحي اللي كان مستخبي وهو بيصور سهيلة وهي بترقص، وقال له ايه يا عم هتعمل لي فيها جواهرجي؟ ايه كل الذهب اللي معاك ده؟ اعمل ايه بس؟ الدكتورة ريهام هي اللي عملت فيا كده. كويس ان هي ما سرقتش منك الذهب ده كله، والله كنت قمت وضربتها بالكوبايه في دماغها. وفتحي وعبد الرحمن جولي العياده، واديت عبد الرحمن فلوسه وقلت له جدع يا عبد الرحمن، وانت يا فتحي تصويرك حلو قوي، اي خدمه يا دكتوره. وبعد ما روحت البيت كلمت بسمه وقلت لها انا معايا لسهيله فيديو انما ايه حلو قوي. حلو قوي يا دكتوره، يا ريت نتقابل دلوقتي حالا. وفعلا نزلت وقابلت بسمة ووريتها الفيديو، وقالت لي ده أكبر دليل يخلي البت دي تبعد عن فريد. أنا هقولك على حل كويس أوي يا دكتورة. إيه هو يا بسمة؟ اعملي معاها زي ما عملت مع فوزية زمان، وبعت الفيديو ده من رقم غريب لفريد. فكرة حلوة أوي، أنا هعمل كده. وفعلا بعت الفيديو من رقم غريب على تليفون فريد. وأول ما فريد شاف الفيديو نزل بسرعة وراح لسهيلة، ونانا فتحت له وقالت له ازيك يا عريس عامل ايه؟ ايه ده؟ ايه اللي جابك النهارده؟ ده انتوا لسه فرحكم بكره. هي فين سهيلة؟ في ايه يا فريد؟ مالك بتزعق ليه؟ انتي واحدة حقيرة وانا ما شفتش اكزر منك. في ايه بس فهمني؟ مالك؟ ممكن تقولي لي ايه اللي في الفيديو ده؟ هقولك. انا كنت ناوية اقولك والله على كل حاجة، بس مش قدام مرات اخويا. اتفضلي انزلي معايا في العربية. ونزلت سهيلة اللي كانت بتدور على أي كدبة تقولها لفريد، وقالت له أنا ما عملتش أي حاجة وأنا معاك والله، أنا عملت كده من زمان قوي. ولو تلاحظ في الفيديو إن أنا ما كنتش لابسة دبلة خالص، كانت غلطة والله يا فريد. واحدة صاحبتي ضحكت عليا هي وأخوها، حتى تلاقيني في الفيديو برقص وأنا مش في وعي. سامحني يا فريد، أنا بحبك قوي وما أقدرش أبعد عنك، وأخويا نفسه ما يعرفش أي حاجة عن الموضوع ده. استر عليا يا فريد وما تسيبنيش، ده احنا فرحنا بكرة. انزلي يا سهيلة من العربية، مش عايزة اسمع صوتك ولا حتى اشوفك. ونزلت سهيلة من العربية وكلمتني في التليفون وقالت لي انا عارفة ان انت اللي ورا الفيديو اللي وصل لفريد، وقسما بربي ما هسيبك يا ريهام يا دكتورة شمال، والعين بالعين والسن بالسن. حقيقتك خلاص اتكشفت يا سهيلة قدام فريد، يلا اطلعي من حياتنا بقى وغوري في داهية. انا كنت هسيبه، بس بعد الحركة دي انا هفرجك هعمل فيكي ايه يا ريهام. وبعد ما سهيلة قفلت معايا لقيت نشوى بتكلمني وبتقولي الحقي يا دكتورة ريهام، في بنت هنا في العيادة جاية من بدري قوي ومستنية حضرتك، تعالي وشوفيها. عايزة ايه يعني يا نشوى؟ وايه مشكلتها؟ انا لسه قدامي نص ساعة لحد ما اوصل العيادة. البنت دي فرحها بكرة يا دكتورة، وهي مش بنت بنوت، وعايزة حضرتك تعملي لها العملية دي. استري عرضها، ربنا يستر عرضك يا دكتورة. لا يا نشوى، يعني لا، بالله عليك يا دكتورة، دي بنت غلبانة قوي، حتى ما تاخديش منها اي فلوس. يا نشوى، طيب انا جاية دلوقتي حالا وهعمل لها العملية، ربنا يخليك يا دكتورة. ولما رحت العيادة لقيت البنت دي قدامي وقالت لي
معلش يا دكتورة، أنا آسفة ليكي قوي، أنا آسفة إن أنا ضايقتك. لا ولا يهمك، ربنا يسترها عليكي يا بنتي. في الوقت ده سهيلة كلمت فريد وقالت له ارجع لي بالعربية تاني يا فريد، أنا هعرفك كل الحقيقة. ولما رجع فريد قال لها عايزة مني إيه تاني؟ أنا قبل كده قلت لك إن والدتك بتعمل عمليات بترجع المدام بنت بنوت تاني، وأنت ما صدقتنيش يا فريد. بس الحقيقة إن والدتك هي اللي عملت لي العملية دي، ومش بس كده، دي بتهددني من ساعة ما عرفتك وعايزاني أسيبك يا فريد. انتي واحدة كدابة، وأمي أشرف واحدة في الدنيا. طيب يا فريد، لو انت مش مصدقني أنا هثبت لك حالا. وسهيلة اتصلت بنشوى وقالت لها ألو. أيوة يا نشوى، ممكن أسألك سؤال على مواعيد عمليات غشاء البقارة؟ تعالي يا حبيبتي، الدكتورة بتعمل العملية دلوقتي وعندها كذا حالة. متشكرة قوي يا حبيبتي، أنا جايالك حالا. ها يا فريد، شفت بقى إن أنا مظلومة؟ أنا ممكن أسيبك يا فريد، وصدقني مش هقرب منك تاني، بس افتكر كويس إن أنا حبيتك. طب يلا نروح على العيادة. وفجأة فريد دخل عليا أوضة العمليات وشافني وأنا بعمل العملية وقال لي أنا عرفت كل حقيقتك يا ماما، عرفت حقيقتك يا دكتورة. فريد استنى يا ابني، استنى يا ابني، اسمعني. ومشي فريد وكان معاه سهيلة، وسهيلة بصت لي بكل تحدي وقالت لي واحدة بواحدة يا دكتورة. وسهيلة قالت لفريد انت لو عايزنا نلغي موضوع الجواز انا ما عنديش اي مانع يا فريد. لا يا سهيلة، فرحنا بكرة زي ما هو، يلا عشان اروحك البيت. ولما روح فريد لقاني في البيت وقال لي يا خسارة يا ماما، انا بجد اتصدمت فيكي. يا ابني صدقني، اللي اسمها سهيلة دي احقر واحدة ممكن تشوفها في حياتك، دي مش بنت بنوت، والله يا ابني دي واحدة نصابة وبتاعت رجالة. انا عرفت دلوقتي انت ليه مش عايزاني اتجوز يا ماما، بسبب اللي انت بتعمليه ما بقاش عندك اي ثقة في اي بنت. وانا عرفت ان انت عملت العملية دي لسهيلة، وبالرغم من كده هتجوزها. عارفة ليه يا ماما؟ عشان خلاص هي عرفت كل حاجة عننا، بدل ما اجيب اي واحدة وتتفاجئ باللي انت بتعمليه يا ماما من غش وخداع للناس. اخرس يا قليل الادب. اسمع يا فريد، عقابا ليك هخليك تتجوز وتعيش العذاب بنفسك، لان انا خلاص تعبت معاك وما بقاش في ايدي اي حاجة اعملها لك. وفي الوقت ده نشوى قابلت سهيلة في الشارع وقالت لها ايه رأيك؟ انا كده عملت معاكي الصح. ده انت عملت معايا صح الصح يا نشوى، انا مبسوطة منك قوي. خد الفلوس دي. لا يا عينيا، انا عايزة منك 10,000 جنيه. ماشي يا ستي، مش خسارة فيكي. يلا بقى روحي دلوقتي، ولو عوزت منك اي حاجة هكلمك على طول، وانا في الخدمة. وتاني يوم كنت خلاص حاسة ان انا هموت من كل اللي بيحصل لي ده، وقلت والله يا سهيلة لو اخر يوم في عمري ما هسيبك ابدا. وعدت الساعات بعد ما المأذون كتب الكتاب، وانا مسكت المايك في القاعة وقلت انا حابة اقول لكل الموجودين ان اللي هيحصل بيني وبينك يا سهيلة يا نصابة، انتي واخوكي هيبقى كله على المكشوف، ومش هسيبك ابدا. الهانم اللي ابني متجوزها يا حضرات نصابة وبتاعت رجالة، واخوها هو اللي بيشغلها، يعني بالعربي كده قواد. وعايز اسمع من كل الموجودين رأيكم ايه في العروس المصون اللي ابني عايز يدخلها بيتي. انت ايه اللي انت عملتيه ده يا ماما؟ انت ازاي تعملي كده قدام اصحابنا وقرايبنا؟ كفاية بقى قلة ادب وسفالة، ويا ريت تقول قدام كل الناس البنت دي ايه هي واهلها. انت بتعملي فيا كده ليه يا حماتي؟ عايزة تفضحيني؟ ايه كمية الشر اللي فيكي دي؟ ده انا بحبك وبحب فريد، حرام عليكي. ماما لو سمحت انهي كل اللي بيحصل ده وبلاش فضايح يا مدام، ان الله حليم ستار. بلاش تفضحي البنت، خصوصا ان خلاص الكتاب اتكتب وحضرتك اللي هتطلعي وحشة. ما تسكت امك يا فريد، انا لولا ان هي يمك كنت عرفت اتصرف معاها. يا ناس صدقوني النسب ده يعر وما يشرفش اي حد. انت بس يا فريد يا ابني شايف ان هم كويسين. انت تسكتي خالص يا ماما، وما تغلطيش في مراتي ولا حتى اهلها. طول عمرك مش عايزة يبقى ليا اي شخصية ومتحكمة في حياتي كلها. يلا يا سهيلة نروح بيتنا. وفي اللحظة دي وبدون اي تفكير قلت
انت السبب يا شطانة يا قذرة، انت والقواد اخوكي. انا هقتلك يا سهيلة، انت كرهتي ابني فيا. منك لله، شاهدين يا ناس، شاهدين. عايزة تقتلني، وفجأة لقيتها قدام كل الناس ضربتني بالقلم وقالت لي لو قلت لي كلمة هرد عليكي ب10، ولو قلت لي بم هقولك جاتك ضربة الدم. ولحد هنا استنوني في الجزء التاسع من الحكاية. ولو أول مرة تشوفوني وتشوفوا القناة، يا ريت تنوروني بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان كل ما انزل قصة وحكاية جديدة يوصل لكم إشعار مني على طول. وأشوفكم في الجزء التاسع إن شاء الله.